اليوم الثاني لنظام طيبات للدكتور ضياء العوضي. ولكن الصدمة ما توقعهاش. حتى العصير المعلب حتى هو مسموح في هذا النظام. فاليوم كيف ما وعدتكم قلت غنصور لكم الوجبات اللي خديت في النهار كامل. كيف ما شفتوا معايا النهار بديته بسيط بفطور اللي هو بسيط. خديت توست محمر مع مربى وزيت الزيتون، كاس ديال اتاي بالسكر لان حتى هو مسموح في هذا النظام. خديت 3 ديال التميرات معمرين بالكركاع وعلى حسب الذوق الا كتبغيوه الا ما كتبغيوش بلاش صافي. وواحد البنانه، يعني كان الفطور صحي وفي نفس الوقت مشبع وبسيط بزاف. يعني كيف ما كنقول لكم كل واحد كيمشي على حسب داكشي اللي متوفر عنده. بالنسبه للغدا خديت غدا حاولت نديرو مغربي، بما ان انا الخضره غير بطاطا اللي مسموحه في هذا النظام. حتى شي خضره، كلشي الخضر ممنوعه تقريبا غير بطاطا، فكنحاول ننوع فيها. هنايا درت بطاطا باللحم الغنمي، وكيف ما كتشوفوا مشحره ومجمره، جات رائعه بنينه بزاف، المذاق ديالها جا رائع. ومع العصير ضروري. داك العصير صراحه صدق زوين. وخبيز ديال القمح، كيف ما شفتوا ضروري خصو يكون الخبز ديال القمح بالنخاله ديالو اولا بالطوست. نتوما خذوا اللي بغيتو. الغديوه كانت بسيطه بزاف وسهله وبنينه ومشبعه. بالنسبه للعشاء خديت طبق ديال الرز كيف ما كتشوفوا مسلوق عادي بسمتي، ولا الرز البيض ولا الرز الاسمر اللي كان عندكم في الدار. خديت المهم ان الرز بسمتي طيبته غير بمليحه والابزار، حتى غير مليحه وزويته العود حتى طاب مزيان. ودرت له علبه ديال الطون وواحد الحبه ديال الافوكادو. درت عليه شويه ديال اللوز مهرمش من الفوق باش كنزيد البنه. ضروري داك الكويس د العصير. وخديت معاهم كذلك كغاتان ديال البطاطا اللي هو عادي طيبه بطاطا مسلوقه بمليحه وزيت العود. ودرت معها الفرماج احمر ودخلتها الفران. جات رائعه كيف ما كتشوفوا المذاق ديالها بنين. المهم كنحاولوا ننوعوا. كنتمنى هذا النوع ديال الفيديوهات يعجبكم. المهم انا كنجرب وكنصور معكم. ارتحيت في هذا النظام الحمد لله. كلشي كنحس بها ما منفوخاش، كنحس بها مرتاحه، ما كنحسش بالجوع. نقصت واحد 600 غرام. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديوهات يعجبكم. تلاقاو ان شاء الله بوجبات جديدة عاوتاني مغربية على النظام الطيبات.